يا الله، العيد لازم كل شي يكون مضبوط. خلي بسرعة اروح اشوف الخروف. شيشي تباوع لي يا خروف، نظرة غريبة، بس لا تسويها وتشرد يا خروف. اربطوا الحبل زين على مود لا تسويها وتشرد. عيدكم مبارك حدية نورية، وين الخروف؟ موجود تحت السيطرة 100%. فما هو؟ روحي شيكي. ويلي، شرد الخروف، وين راح القاه هسه؟ وقف يا خروف يا ابن الخروف، ترى هذا عيد مو سباق. عسى هذا الخروف خلص الشكليات كله بالتشيس. خليه ياكل، هو جوعان. لا، هذا مو جوعان، هذا مدمن حلويات. اريد امسكه، راح احط له خطة على مود امسكه بيها هذا الخروف بعد ما يشرد. انا احط له ماعون وامسكه بيه اصيده. اخ، اكل الاكل كله، هذا الخروف اذكى من عندي. قولوا لي هسه ايش راح اسوي له على مود اصيده؟ انت فكري، احنا ما راح نقدر نمسكه. رايحين، يلا bye bye، في امان الله. ولك اوقف يا الخروف، بلشتنا الجدور والمواعين تفلشن. خلاص استسلمت، هذا الخروف هو ربح. ها خلاص رجعت بمكانك، هسه انت شبعان مرتاح. راح اشدك شدة قوية بعد ما تقدر تفتحها. يما فتح التلفزيون على الاخبار، خلينا نشوف. بنبأ هام، هروب خروف العيد من حجية نورية في ليلة وضحاها. ماما، هاي انتي والخروف مال العيد صرتوا مشهورين. ولك انفضحنا. مرحبا حجي، أنا الصحفي مساعد. حجي، الخروف اللي عندك مال العيد صار ترند ونريد نصوره، وانتي صرتي ترند على كل القنوات الفضائية. هلا بيك يما، تفضل تفضل. أنا بيك أستاذ، هذا خروف العيد مالتنا. أريد أسأل الخروف سؤال، شنو شعورك وانت أشهر خروف بالمنطقة؟ حتى مقابلات صار يسوي، خلصت.